قبل كل شيء أقول بسم الله الرحمن، بداية على التوحيد والحق نبديها. إلهي إلهي والسمعان قال أذان، وصلاة الفجر قبل توضأ وصليها. أسالك يا ربي قبل شمس الصباح تبان، تسخر لي إجزال القصيد وقوة فيها، علشان لو وقفت ورهيت بالقيفان بيوتي لمرت سمع الأبطال ترضيها. وأنا ماني مضري هجوسي على النقصان، لغنيت قيفاني طرب راس موحيها. وإذا كانها ما ترضي مطنخ العتبان علي الحرام إني فلا عاد أغنيها. وأنا ماني مضري هجوسي على النقصان، لغنيت قيفاني طرب راس موحيها. وإذا كانها ما ترضي مطنخ العتبان علي الحرام إني فلا عاد أغنيها. على العز والتقدير والطيب والعرفان، دعتني عتيبة حفلها وجيت ألبيها. ما جيت أتطمش، جيت متنومس وفرحان، أماري بدعوتكم مثل ما افتخر فيها. يا روس الرجال اللي لها بالفخر عنوان، يا روس الرجال اللي ما تقصرها قاويها. من الجاهلية شف خوال النبي للآن، يسابق بياض وجيهها فعل يديها. ما عاشوا على التاريخ في كان يا مكان، تميز حضارتها دليل ان الماضيها. يوم ان الفعل من دم، يوم ان العمر من دم والفعل يبغى حصان. ويوم ان الرجال تموت من دون اساميها، يميز عتيبة فعلها سائر الاحيان. سيوف الفخر من دم الاعداء تحنيها، تفك كدير وتجند للقوم والفرسان. اللي جدعت بنت النشامة غطاويها، حقايق ما هي هرج مزيف وتذب لسان. لو والله فعول صعب الايام تمحيها، تحت ظلهم يستامن ويشبع الجيعان. على دلالها قدام ياصر صوانيها، يجيك العتيبي طيب هصفة من الهتان، ويجيك العتيبي كل جزلة يسويها. تحت ظلهم يستامن ويشبع الجيعان، على دلالها قدام ياصر صوانيها، يجيك العتيبي طيب هصفة من الهتان، ويجيك العتيبي كل جزلة يسويها. لو طويق ينطق علم الصين واليابان عن عتيب هالهيلة ورفعت مبانيها. أقوله وانا الليله سفير عن الويلان، رجالا تحكم الارض وتعز نصيها. تفك كدر وتجند للقوم والفرسان، اللي جدعت بنت النشامه غطاويها. حقايق ما هي هرج مزيف وتذب لسان، لو والله فعول صعب الايام تمحيها. يجيك العتيبي طيب هصفه من الهتان، ويجيك العتيبي كل جزله يسويها. خذيته من اسمان المراجل وفاء واحسان، ما يعجز بها الشاعر قبل عجز راويها. لو طويق ينطق علم الصين واليابان عن عتيب هالهيلة ورفعت مبانيها. أقوله لو طويق ينطق علم الصين واليابان عن عتيب هالهيلة ورفعت مبانيها. أقوله وأنا الليلة سفير عن الويلان، رجالا نتحكم الأرض ما عليكم زود وتعز ناصيها. ويحق لي فاخر لأني من أصل العربان، من اللابها اللي كل وقت أفتخر فيها. وهذه ميزة من ميزاتي من الرحمن، وأنا حمد ربي يوم ربي عطانيها. وأنا جيتكم يا عتيبة ملبي وفرحان، وأنا غايتي يوم أمدح عتيبة أرضيها. فإذا كان أرضتكم سلم راسي البطران، يا روس الرجال اللي ما تقصرها قويها. وإذا كانها ما ترضي مطنخ العتبان علي الحرام إني فلا عاد أغنيها. سلامتكم.